هذه هي ديك الجوجة اللي كنا شفناها في الفيديوهات اللي قبل. اللي ما شاف الفيديوهات يضغط على صندوق الوصف ويدير متابعة باش يوصلو الجديد. راه كانت باقا نتيوة صغيرة، كنا حيدنا لها داك البيض، كانت عندها اول تبيضة. راه اللهم بارك راه عاودت بيضت، كنا شفنا في الفيديو البيض ديالها. هي خرجت وليد وباقيين عندها 6 البيضات. اللي عنده شي سؤال يخليه لنا في الكومونتير، وما تنساوش واحد جيم.